عندي هذه الآلة وهذا البطاط، بسوي معاكم شرايح البطاط المقلي مع طبخة اليوم. شوفوا شلون تطلع لكم شرايح البطاط، بس تديرون بالكم، شوفوا خفيفة كذي، بس شنو تديرون بالكم، تطلع لكم ذيك الشرايح الحلوة، تشوفونهم ويصير شوفوا دوائر صغيرة، ها شوفوا يطلعون لكم كذي الشرايح الحلوة هذه. غسلنا البطاط، تنقعونه شوية بماي وثلج، بعدين تاكلون أحلى بطاط مقرمش. وهذا البطاط شوفوا على طول بزيت غزير. حطينا جدرين اختصارا للوقت. شوفوا ايش حلو البطاط، شيء ينمي، ما تقصرون على الشوله، تشيلونه على طول لانه بعدين راح شنو بروحه يقمج. ومع اجمل لقطه شوفوا، واحلى بطاط مقرمس مقرمس مقرمش، شوفوا ايش حالاته ينن، بس شنو مقلي.